السلام عليكم، toujours معكم سمير براحة من صفحة l'art de la plomberie. خوتي، هنايا بغيت نوضح شي صوالح، تكمله لواحد الفيديو تاع الاخ اسلام، هو اللي داره تاع ماذا بكم تجيبوا un technicien هو اللي يدير لكم ال réparation. حنايا هذه la dernière fois جا عيط لنا client، روح جينا عنده، شفنا، vérifiنا la chaudière، لقينا فيها des problèmes، وال chaudière هذه جديدة جديدة في الكرتون حطوه، مازال ما تستعملش كاع، هذه خطرتها الاولى راهي تستعمل. المهم حنا كي جاو هذا بلاصاوها له وكل شيء، كي داروا له ال mise en marche ما داروهاش في النيشان، كانوا عنده des fuites. صح، remarquيناهم، قلنا له عليهم، جا ال plombier تاعه الاول عاود répara كاع les fuites اللي كانوا عنده. حنايا جينا لهنايا وخدمنا la chaudière تاعنا ونوضناها. كي نوضناها ما ولاش تبغي تنوض، قاعدة تتبلو تحبس. درنا code erreur E03، دور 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 تعاود تحبس، des fois ما تنوضش كاع. في الاولى درنا E03، حنا حسبناها بلي راهي مغمومه، vérifiنا كلشي، راهي aérée، ما فيها حتى problème. les cheminées تاعها ولا مخدوم في les normes، مخدوم في les normes، خارج ما فيه حتى problème. le coude ها ولا تاني كيف كيف. كي قعدنا نvérifiو لقينا فيها des problèmes الداخل. ماش من هادي من الواحد يجيبوا des plombiers ماشي qualifiés. ماذا بيكم يا خوتي، ماذا بيكم كي يكون عندك problème في chaudière ولا اي حاجه يكون عندك فيها problème، ماذا بيك جي فيها technicien. un technicien زعما ما خاسر والو خويا، انت غادي تصرف، انت صارف، جيب un technicien، خلصه، عطية حقه نيشان، ويخدم لك خدمة مريقله وتقعد مريح، وكل واحد يقعد مهني عقله. بصح هنايا كيما هذه ال cas هذه، لقينا la chaudière هذه هنا الداخل، كي حلينا هنايا لقيناهم خاربين فيها tuyauيات تاع ال pressostat قالبينهم. المهم كانت خالوطه وصاي، ريقلنا اللي ريقلناه، و les pièces اللي لقيناها محروقة قلعناها تاني كيف كيف، لقيناها مشوطه كاع قلعناها، جبنا pièce واحدة اخرى تاني كيف كيف رانا حطيناها، والحمد لله هاي la chaudière دروك راهي تتمشى ما فيها حتى اشكال. وهذه نتيجة انه الواحد يجيب ماشي technicien، plombier simple، un plombier. حقا احنا ماذا بينا الناس قاعد تتعلم تولي قاعد تعرف تخدم وكلش، ولكن خويا الا ما تعرفش الحاجة قول ما نعرفش، ماشي تعرف تقول له نعرف وتخسر السيد، تخسر مول السكنه. السيد شاريها مش عارف انا ب 10 ملايين ولا plus ولا ما على باليش انا. la chaudière هذه تجي تايا طيحها له en panne، من بعد يقعد يجري مور ال technicien. اما الحمد لله رانا طاح فينا حنايا، لقانا، راه لقانا وجينا عنده ولقينا له la chaudière تاعه، والحمد لله هاي راهي تمشى، كلشي راه normal. وماذا بكم نصيحة، جيبوا des techniciens، ما تجيبوش n'importe qui يخدم لكم في les chaudières. جيب technicien، جيب technicien، جيب technicien. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.